أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشر بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبع من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أن حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميعا لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي ينشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ختم خواجگان شریف قادریہ غوثیہ محبوبیہ بانوا شروع ہوا چاہتا ہے ہر جملہ 5 مرتبہ پڑھا جائے گا پہلی بار بتانے کے لیے پڑھا جائے گا جس کا شمار نہیں کیا جائے گا پھر ہم سب مل کر 5 مرتبہ پڑھیں گے سورتوں کے صرف نام بتائے جائیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم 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 استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ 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 اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد قد ضاقت حیلتی ادرکنی یا رسول اللہ اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد قد ضاقت حیلتی ادرکنی یا رسول اللہ اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد قد ضاقت حیلتی ادرکنی یا رسول اللہ اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد قد ضاقت حیلتی ادرکنی یا رسول اللہ اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد قد ضاقت حیلتی ادرکنی یا رسول اللہ اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد قد ضاقت حیلتی ادرکنی یا رسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول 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 اللہ
لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ سورۃ فاتحہ شریف۔ بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ سورۃ علم نشرح۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم علم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا لک ذکرک فإن مع العسر یسرا ان مع العسر یسرا فإذا فرغت فانصب وإلی ربک فارغب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب۔ سورۃ اخلاص۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللہم یا مفتح الابواب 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 اللہم یا مسبب الاسباب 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 اللہم یا کافی المہمات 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 اللہم یا دافع البلیات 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 اللہم یا شافی الامراض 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 اللہم یا حل المشکلات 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 اللہم یا جواد المنعم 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 اللہم یا مجیب الدعوات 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 اللہم یا حی یا قیوم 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 اللہم یا ذل جلال والاکرام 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 اللہم یا غیاث المستغیثین غثنا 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 اللہم یا ارحم الراحمین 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 یا سید محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی شیئن للہ یا سید محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی شیئن للہ یا سید محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی شیئن للہ یا سید محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی شیئن للہ یا سید محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی شیئن للہ یا سید محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی شیئن للہ یا حبیب رحمتا للعالمین یا حبیب رحمت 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 للعالمین یا شفیع المذنبین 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 اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. ثم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. درود حاضر شریف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على سيدنا محمد عين العناية كنز الهداية إمام الحضرة أمين المملكة طراز الحلال ناصر الملل سلطان الطريقة برهان الحقيقة زين القيامة شمس الشريعة شفيع الأمم يوم القيامة سراج العالمين. الله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين وأدنى مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده والموجود معبوده والمعبود ربه. شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى إمام المتقين أسفل الأسفياء سيدنا محمد المصطفى قبلة العارفين وكعبة الطائفين سيد المرسلين وخاتم النبيين وشفيع المذنبين أنيس الغريبين راحة العاشقين مراد المشتاقين مصباح المقربين شمس العارفين قبلة المخلصين سراج السالكين محب الفقراء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين محبوب رب العالمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وخدامه وأحبائه وعشيرته وعترته بارك وسلم عليه وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وعلى أهل طاعتك أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. درود مستغاث شریف. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي زين النبيين بحبيبه المصطفى صلى الله عليه وسلم ومن على المؤمنين بنبيه المجتبى. الصلاة والسلام على رسوله سيدنا محمد خير الورى المسير به من فوق العرش لا تحت الصراط. الحمد لله على ما مضى والحمد لله على ما بقى. والصلاة والسلام على رسوله سيدنا محمد خير البراء. مدحتك يا رسول الله صلى الله على النبي الأمي أنت خيار الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. وارث الأنبياء رسول صاحب الوحي أحمد شفيع الله أحمد شفيع الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. رسول سيد القولين والثقلين وإمام القبلتين شفيع الأمم في الدارين فتاح فاتح الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. النبي المصطفى رسول سراج العالمين محمود مطيب الله محمود مطيب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. السيد المعلى رسول النبي الخافقين قاسم خير خلق الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله. أولى من عباد الله أفضلنا رسول نبي صاحب الدارين خادم طيب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. النبي المزكى رسول تاج الحرمين آمر ناه ناج طاهر الله
المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. هدانا رسول جد الطيبين الحسن والحسين داع مطهر الله. المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعة يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. نبي مختار مرتضى إمام الرسول مقتدى الأئمة المهدي هاد مبين الله. المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. هدانا رسول بهداية الله تعالى مهدي الأمة من الضلالة مهتد مطيع الله. المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. حبيبنا رسول مهدي الأمة سيدنا محمد ورسول صفي حجة الله. المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعة يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. سيدنا محمد أحمد حامد محمود محبوب محب الله. سيدنا محمد أحمد حامد محمود محبوب محب الله. ومحبنا رسول كريم الله مرضي، حبيبنا رسول كريم مرتضى خليفة الله. المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. رسولنا رسول على الدوام نبي طه ياسين قائم حامد الله. المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. أميرنا رسول ونبي كريم سيدنا محمد رسول الله، اسمه أحمد ناصر كليم الله. المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعة يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. معيننا رسول ودر النبي الياسين إمام أمين الله. المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. مصدقنا رسول وحبيب نبي مزمل بيان رسول الله. المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. شاهدنا شافعنا رسول ونبي متصر صاحب القرآن نور الله. المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعة يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. مذكرنا رسول معطر الروح مطهر الجسم بار جواد الله. المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. سلطان الأنبياء وبرهان الأصفياء مفخر رسول صاحب الفرقان علي مكي شكور الله. المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. إمام الأتقياء ناصرنا رسول صاحب الكوثر مرب مدني منير الله. المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله.
المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله سراج الأولياء جاءنا رسول صاحب الميزان أبطحي قريب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله برهان الأصفياء رسول صاحب الوحي سيد القوم عربي يتيم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله شفيعنا رسول مجزي مهدي قريشي شهيد الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله إمام المؤمنين وزينة الأنبياء والمرسلين ووسيلتنا رسول خادم الفقراء حجازي نذير الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله ختم الأنبياء أحمد وخاتم النبيين رسول ماحي الكفر والبدعة سيدنا محمد بن عبد الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صادق رسول مرسل متوسط رسول متوسل رحيم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله سيدنا رسول مستغيث مقتصد حليم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله أغثنا يا رسول الثقلين أنت حق مبين الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله المشفع يا رسول الله المشفع يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله المشفع يا رسول الله واعظنا رسول ورسوله المجتبى صاحب الرسالة أول قديم حبيب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله أكرمنا رسول صاحب الشريعة وكاشف الغمة آخر عزيز الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله أهل التقوى وبرهان الأتقياء رشيدنا رسول صاحب الطريقة شفاء فصيح الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله آمنا بك أنت نبي رسول صاحب الحقيقة مضري بشير نذير الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله إمام الأمم مقدم رسول صاحب المعرفة برهان رحمة الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله سند العاصين رسول صاحب الجنة فارق جهنم سلطان تهامي مؤمن الله
المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعة يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. فقيه رسول صاحب الصراط مبلغ عاقب الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. أنت ولينا رسول صاحب الشفاعات باذل باطن خليل الله. أنت ولينا رسول، أنت ولينا رسول، أنت ولينا رسول صاحب الشفاعات باذل باطن خليل الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. شفيع عوامنا رسول صاحب التاج والمعراج محلل بإذن الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعة يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. ومن النار مخلصنا رسول صاحب المحراب حاشر النبي الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. أفضل من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين محبوبنا رسول صاحب المنبر خطيب رحمة الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. مبشرنا رسول صاحب البيت عامر كعبة الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعة يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. أكبرنا رسول صاحب المعراج عالم غني الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. نبي آخر الزمان رسول صاحب الاجتهاد منتقم مكرم الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. وفي الدارين صادقنا رسول صاحب القيامة ناطق بالحق شفيع الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعة يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. مشفع الأمة يعيننا بالشفاعة رسول صاحب النبوة محرم النبي الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. نبي الرحمة سابقنا رسول صاحب الدارين حريص على الطاعة رؤوف الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. سيد الجن والإنس ناح النبي رسول صاحب الأمة والنعمة هاشمي كرامة الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. خادم الحرمين وجد الحسنين وصاحب قاب قوسين رسول حبيب قريب الله، المستغاث إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. مقربنا رسول إلى رحمة الله تعالى 100,000 ألف صلاة والسلام ورحمة وبركة على أكرم الأنبياء والأصفياء خاتم رسول الله سيدنا محمد رسول الله المصطفى وحبيبه المرتضى وصفيه المجتبى صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم ارحم أبا بكر التقي وعمر النقي وعثمان الزكي وعليا الوفي أسد الله المرتضى وفاطمة الزهراء وخديجة الكبرى وأم المؤمنين عائشة الصديقة رضي الله عنها والحسن الرضا والحسين الشهيد المجتبى وشهداء الكربلاء والسعد والسعيد وطلحة والزبير وعبد الرحمن بن عوف وأبا عبيدة بن الجراح والعشرة المبشرة وسائر الصحابة والخلفاء الراشدين والتابعين من أهل السماوات وأهل الأرضين رضوان الله عليهم أجمعين. أسألك أن تغفر لي ولجميع المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لي ولوالدي ولمن تولد وارحمهما كما ربياني صغيرا. واغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ومنزل البركات ورافع الدرجات. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الطاهر الزكي صلاة تحل بها العقد وتفك بها الكرب صلاة تكون لك رديا ولهته يدا وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيرتي أدركني يا رسول الله. يا من بيدك مقاليد السماوات والأرض يا من بيدك مفاتيح السماوات والأرض يا من بيدك خزائن السماوات والأرض يسر لي يا الله خزائن السماوات والأرض كلها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وزد يا ربي على سيد العرب والعجم وإمام مكة والحرم وترجمان لسان القدم ومنبع الأسرار والجود والحكم سيدنا وسندنا وهادنا ومهدنا ومولانا ومولى الثقلين أبي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله سيد العرب والعجم زاده الله شرفا وكرما وبرا ورفعة ومهابة وتعظيما يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. خذ بيدي المدد المدد يا حبيب الله المدد المدد يا نبي الله المدد المدد يا خليل الله المدد المدد يا صفي الله المدد المدد يا سيدنا محمد بن عبد الله المدد المدد يا عروس الخافقين المدد المدد يا جد الحسن والحسين المدد المدد يا أمين الأمة المدد المدد يا ختم المرسلين المدد المدد يا شفيع المذنبين المدد المدد يا رسول رب العالمين المدد المدد. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. سلام بحضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کھڑے ہو جائیں. ایک باری میں سلام پڑھوں گا تو چپ رہو گے پھر تم سلام پڑھو گے اور میں چپ رہوں گا. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله السلام. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله السلام. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله السلام. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله السلام. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله السلام. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله السلام. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين السلام. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين السلام. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين السلام. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين السلام. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين السلام. الصلاة والسلام
السلام عليك يا خاتم النبيين السلام الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله والسلام الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله والسلام الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله والسلام الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله والسلام الصلاة والسلام عليك يا من شرفه الله والسلام الصلاة والسلام عليك يا من شرفه الله والسلام الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله السلام الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله السلام الصلاة والسلام عليك يا جد الحسن والحسين السلام الصلاة والسلام عليك يا جد الحسن والحسين السلام الصلاة والسلام عليك يا رسول الله السلام الصلاة والسلام عليك يا رسول الله السلام تشریف رکھیں شجاع شریف بطریقہ واسطہ خاندان قادریہ غوثیہ محبوبیہ بانوا اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون اصلها ثابت وفرعها في السماء یا الہ العالمین یا انت خیر الراحمین رحم فرما اپنی ذات کبریا کے واسطے فضل کر یا رب ہمارے خالص زبوں پر رحم کر ڈال ہم مانود عیسیاں پر رحمت کی نظر تجھ کو اپنی کبریائی کی قسم ہے بے نیاز ہم سراپا معصیت پر کر درے افضال باز تجھ کو دیتے ہیں تیرے جود و سخا کا واسطہ فضل کا رحمت کا بخشش کا عطا کا واسطہ تیرے رحمت کے خزانے میں کمی کوئی نہیں اور تیرے جود و کرم کی انتہا کوئی نہیں ہم کہیں بے واسطہ قسموں سے بخشش کے لیے کچھ وسیلے پیش کرتے ہیں سفارش کے لیے صدقہ سید محبوب علی شاہ نور اللہ کامل ولی مقتدا پیشوا رہنما کے واسطے مرشد کون ہو اللہ شاہ صلی علی کے طفیل تبارک شاہ بسم اللہ نوا کے واسطے واسطہ شاہ غلام یتیم شاہ اولا یقین شاہ تقی اور مظفر شاہ سخا کے واسطے اولا حسین شاہ وہاب حاجی قاسم کاملین شیخ قادر شاہ حلیم پارسا کے واسطے خواجہ نحنیان سیف اللہ بیراگ شاہ حسن شاہ عبد الجبار رہنما کے واسطے منبع جود و سخا نور الحق عین اللہ شاہ شیخ محی الدین قادر غوث الورا کے واسطے ابو سعید ابو الحسن یعنی علی اور ابو الفرح عبد واحد شیخ شبلی باصفا کے واسطے حضرت جنید بغدادی صدر سختی عرفان بحر معروف کرخی دعوت تائی شاہدہ کے واسطے پیر کامل حبیب عجمی شناسائی سر حق خواجگان حسن بصری پیشوا کے واسطے والد حسن و حسین زوج بطول حضرت علی مشکل کشا مرتضی شیر خدا کے واسطے واسطہ سید الثقلین محشر شفیع المذنبین یاسین مزمل محمد مصطفیٰ کے واسطے صلی اللہ علیہ وسلم واسطہ سید الثقلین محشر شفیع المذنبین یاسین مزمل محمد مصطفیٰ کے واسطے صلی اللہ علیہ وسلم واسطہ سید الثقلین محشر شفیع المذنبین یاسین مزمل محمد مصطفیٰ کے واسطے صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے دل رکھ دائمن ذاکر بذکر اسم ذات آل اور اصحاب احمد مجتبیٰ کے واسطے وقت نزع بائمہ دنیا سے اٹھانا اے خدا اور کلمہ طیبہ ہو زباں پر آخری شفا کے واسطے قبر میں آرام ہم کو ابتدا سے ہو عطا مرشدان دین پاک مصطفیٰ کے واسطے صلی اللہ علیہ وسلم کر دعا مملوع ایسیاں ہم سب کی یہ مستجاب خواجگان قادری غوث الورا کے واسطے حزب البیر شریف اردو بلندی والے عظمت والے حلم اور دانش والے تو میرا رب اور کیسا اچھا تم پر بھروسہ کیسا اچھا جس کو چاہے نصرت دے تو ہے غالب قدرت والا تجھ سے رحمت کی امید ہے میری سن لے فریاد اپنی حفاظت مجھ کو دے حرکت ہو تو فضل میں تیرے چپکا رہوں آغوش میں تیرے بولوں کچھ تو تیرا سہارا چاہوں کچھ تو اس میں سہارا شک کی الجھن وہم کی دھڑکن الٹے سیدھے زن کی آفت
सब हैं दिल के पर्दे काले, गैब के दर पर डाले ताले, इनसे बचा ले, इनसे बचा ले। देख तो तेरे मोमिन कैसे आन पड़े मंझधार के अंदर, ज़ेरो ज़बर है इनकी हालत, कश्ती इनकी डूबी डूबी। झूठे मुनाफिक और वो बैरी, जिनको अदावत तुझसे ठहरी। बोले ठठोले तुझ पे मारे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्यारे की हंसी उड़ाएं, और कहें सब झूठ था वो जिसका वादा रब ने किया। बस पक्के कर दे कदम हमारे, और भेज दे हम पर अपनी नुसरत। कर दे मुसख्खर मौजों को जिनसे रवानी बहर में है, जैसे किया मुसख्खर दरिया को मूसा अलैहिस्सलाम नबी के आगे। आग के शोले उड़ते हुए इब्राहीम अलैहिस्सलाम नबी के आगे बुझे, जैसे लोहे पत्थर को दाऊद अलैहिस्सलाम नबी ने मोम किया। जैसे तेज़ हवाओं को शैतानों और जिन्नों को सुलेमान अलैहिस्सलाम नबी ने ज़ेर किया। कर दे मुसख्खर हम पर भी अर्शी फर्शी दरिया सब, मुल्क को भी मलकूत को भी, दुनिया के मौजूद को भी और रुकबा के मौऊद को भी। ऐ मेरे यकता वाले के कुल, कर दे मुसख्खर हर शे को। काह पुकारूं, हाँ पुकारूं, या पुकारूं, या ऐन में देखूं किस पर तेरा स्वाद। हमको मदद दे अच्छे नासिर, हमको फतह दे अच्छे फातिह। बख्श दे हमको बख्शिश वाले, रहमत कर रहमत वाले। रिज़्क़ अता कर अच्छे राज़िक़, रास्ता बता दे हिदायत का। पंजा हटा दे ज़ालिम का, बिगड़ी हमारी हवा बना दे। अपने घर की ऐसी हवा दे, रहमत तेरी जोश में आए। गैबी ख़जाने खूब लुटाए, और हमको उठाए अपने करम से। ज़िंदा रहें हम पूरे भरम से, दीन में अपने पक्के रहें और दुनिया में भी सच्चे रहें। उखरा का भी ध्यान रहे, सालम ये अरमान रहे। तुझमें कुदरत सब कुछ है, तू अगर चाहे सब कुछ है। मौला मौला और भी सुन, हम हैं निर्गुण तू बागुन। कामों में आसानी हो ऐसी जैसे पानी हो, दिलों की राहत साथ रहे और जिस्मों पर भी हाथ रहे। दीन सलामत दुनिया भी, घर में रफाकत बाहर भी। पर देश में तू दमसाज बने और देश में तू हमराज बने। जितने इस्लाम के दुश्मन हैं, कहरी तमाचे उनके लगें, जिनसे उनके चेहरे मिटें। ऐसा गज़ब हो उन पर नाजिल, हिलने न पाएँ अपनी जगह से। कर सके कोई वार न हम पर, ऐसी कुदरत हमको अता कर। अंधा कर दे आदा को, जब नूर न होगा आँखों में और कसरत करेंगे चलने का, तो कैसे चलेंगे सीधा रास्ता। जब तेरी नुसरत साथ रहे तो दुश्मन की क्या साख रहे। ऐसा दबाएं उसको हम और कैद करें एक कोने में, आगे बढ़े ना पीछे हटे, दुगदा में बस पढ़ के मिटे। सदका आप यासीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का या रब, जिनको किया कुरान हकीम। कहा तूने जिन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुरसल हैं और राह हक़ के वासिल हैं। इज़्ज़त रहमत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी और नाजिल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डराया कहर से तेरे गाफिल सरकश कौमों को। वो कौमें जो भूल में थीं, जिनके बड़ों को खौफ न था। गफलत में जब देखा उनको, हक़ का कलमा उनसे कहा। जब पूरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौल किया और दिल ने सबके मान लिया, फिर उस पर भी ज़िद्दी मुनकर हुए। अब तू ही बता क्या चारा रहा। बस डाल दे उनकी गर्दन में भारी भारी तोक बड़े, ठोड़ी तक जो फैले रहें और गर्दन को जो कैद रखें। आगे उनके पहरा हो और पीछे उनके पहरा हो, पहरों में वो ऐसे गिरें देख सके ना दुनिया को। शक्लों पर फटकार पड़े और रुसवाई की मार पड़े। तेरे दर से है जिंदा, तेरे घर से है कायम, और जिल्लत उनकी पूरी कर जैसा उन्होंने जुल्म किया। तौसीन तौसीन मीम हा मीम ऐन सीन क़ाफ। कुदरत मख्फी मौला ने दो दरियाओं को जारी किया और दोनों मिलकर बहते हैं। फिर बरज़ख़ हक़ ने दोनों को मिलने से बाहम रोक दिया। हामीम काम में गर्मी आई और नुसरत रब की पाई। हामीम पाक खुदा है अपना ठिकाना, जिसके नविश्ते नाजिल हुए, जिसने ख़ता को मुआफ़ किया, सज़ा में पक्का, रहम में आला, यानी खुदाए वाहिद यकता। इस घर को देखा कैसा बना, बिस्मिल्लाह का दरवाज़ा है, तबारक की दीवारें हैं, यासीन की बरकत छत में है। काफ हा या ऐन सौद इसकी किफ़ायत है। हा मीम ऐन सीन क़ाफ की जब हिमायत है। नाम खुदा बस काफ़ी है। जब अर्श का दामन थाम लिया और हक़ की नज़रें हम पर पड़ी, फिर किसकी कुदरत आगे बढ़े और हद में खुदा की हमसे लड़े। कुरान में ऐसा लिखा है, महफूज नविश्ता कहता है, अच्छी हिफाजत मौला की जिसकी विलायत अज़ली है, जिसने संभाला नेकों को, बस उसी पर भरोसा अपना है। नाम में जिसके असर है ऐसा, पढ़ो उसे तो मिटे ज़रर, सारी क़ुव्वत उसके बल पर, वो रब हमारा इज़्ज़त वाला।
حمد ہے ساری اللہ کی، رحمت اس کے رسولوں پر، پاک نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سب یاروں پر، آل اور سب گھر والوں پر رحمت والے مولا کی۔ اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد قد قتل ذنا ادرکنا یا رسول اللہ۔ یا اللہ کریم اس ہجرہ شریف کے سچے اور پاک ناموں کی برکت سے اور بوسیلہ قطب الاقطاب غوث الثقلین غوث العظم حسنی و حسینی محبوب ربانی سرچشمہ عرفانی سید محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ اور حضور اکرم نور مجسم شفیع معظم امام الانبیاء تاجدار عرب و عجم حبیب کبریا حامی بے کساں وسیلہ آسیہ سیدنا و کریمنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل ہمارے حال پر رحم فرما۔ آمین۔ یا اللہ کریم ہمیں بھی ان بزرگوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ یا اللہ کریم جو کچھ ان اولیاء کرام کو عطا فرما ہمیں بھی عطا فرما۔ آمین۔ یا اللہ کریم اس ختم خواجگان شریف اور حضرت عام کا ثواب حضور علیہ السلام کی خدمت میں ہدیۃً تحفۃً پیش کرتے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل جمیع انبیاء کرام اہل بیت اطہار و صحابہ کرام تمام شہداء و صالحین اور بزرگان سلسلہ قادریہ غوثیہ چشتیہ نقش بندیہ سہروردیہ اور جملہ خاندان طریقت کے بزرگوں اور کل مسلمان مرد و عورت چھوٹے بڑے جو اس دنیا فانی سے رحلت فرما گئے ہیں، ان سب کی روحوں کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ آمین۔ یا اللہ کریم اس ختم خواجگان شریف کی برکت سے ہماری تمام مشکلات حل فرما۔ اللہ کریم ہمیں ظاہری باطنی بیماریوں سے شفا عطا فرما۔ یا اللہ کریم مخلوق کے ہر شر سے ہم کو بچا کر اپنی حفاظت میں رکھ۔ آمین۔ یا اللہ کریم ہم کو غیروں کے دروازے سے ہٹا کر اپنے ہی دروازے سے ہر قسم کی نعمت عطا فرما۔ آمین۔ یا اللہ کریم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر رحم فرما اور اصلاح فرما۔ یا اللہ کریم اس بستی پر رحم فرما اور یہاں کے رہنے والوں کو نیک بنا کر آپس میں اتفاق و اتحاد نصیب فرما، آمین۔ اور یہاں سے اپنے دوست فقیر سید محب علی شاہ غوث الزمان کے سلسلے کو مزید فروغ عطا فرما۔ آمین۔ یا اللہ کریم پاکستان کو اچھا اور دیندار حکمران عطا فرما، آمین۔ چوروں لٹیروں ڈاکوں قادیانیوں اور یہودی ایجنٹوں سے نجات عطا فرما۔ آمین۔ یا اللہ کریم اس ختم خواجگان شریف کی برکت سے ہم سب کی حاضری کو قبول فرما۔ آمین۔ یا اللہ کریم جو لوگ محض آپ کے اطاعت سے درون ذکر سفر کر کے تشریف لاتے ہیں یا خط یا فون یا کسی بھی ذریعہ سے آپ کی بارگاہ میں دعا کے لیے درخواست کرتے ہیں، اور جو حضرات ہمارے ساتھ آن لائن شامل ہیں یا ظاہراً باطناً شامل ہیں، سب حضرات حاضر و غائب کی نیک دلی خواہشات پوری فرما کے ظاہری باطنی نعمتوں سے مالا مال فرما۔ آمین۔ یا اللہ کریم اس ختم خواجگان شریف کی برکت سے اس گھر پر اپنا خصوصی فضل و کرم اور رحم نازل فرما۔ آمین۔ یا الہ العالمین عابد کی بیوی کو بھی صحت کاملہ عطا فرما۔ یا الہ العالمین عابد کو بھی اولاد نجلہ سے سرفراز فرما۔ یا رب العالمین اس گھر کے اندر جو کچھ منفی اثرات ہیں، جادو ٹونا سحر آسیب جو بھی چیزیں آئی ہوئی ہیں، ان سب چیزوں سے نجات عطا فرما۔ یا رب العالمین اس کی بیوی کو صحت کاملہ عطا فرما۔ یا رب العالمین اس کی بیوی کو عمر دراز عطا فرما اور صحت عطا فرما، خیر و عافیت والی زندگی اور خیر و عافیت والی اولاد نصیب فرما۔ یا رب العالمین ان سب لوگوں کو آپس میں اتفاق و اتحاد کے ساتھ رہنے کی اور اچھی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ والدین کو اولاد پر شفقت کی توفیق عطا فرما، اولاد کو والدین کا فرما بردار بنا۔ یا رب العالمین یا رب العالمین یا رب العالمین اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی آل کے الفاظ کی قدر کر دیجئے، بھرم رکھ دیجئے۔ یا رب العالمین ہمارے آنے کا قبول کیا بھرم رکھ لیجئے۔ یا الہ العالمین پر اپنا کرم فرما دیجئے، ان کو ہر قسم کی مصیبت سے نجات عطا فرما۔ آمین۔ جو بھی چیزیں ان کے گھر میں گھسی ہوئی ہیں ان سب کو نکال باہر کے ان کے کر کے ان کے گھروں کو صاف ستھرا اور آباد فرما دیجیے۔ جو بچے یہاں سے ڈرتے ہیں ان بچوں کا ڈر ختم کر دیجیے۔ یا رب العالمین جو چیزیں ان بچوں کو ڈراتی ہیں ان چیزوں کو یہاں سے روانہ کر دیجیے۔ یا الہ العالمین یا الہ العالمین یا الہ العالمین ان سب کو صحت کاملہ عطا فرمائیے، سب کو صحت کاملہ عطا فرمائیے، بالخصوص عابد اور اس کی بیوی کو اولاد سے سرفراز فرمائیے اور آپس میں محبت و پیار کی توفیق عطا فرمائیے۔ الہ العالمین ان کے ہمشیرہ کے جس کا بیٹا ہوا ہے وہ بھی بیمار رہتی تھی، اس کو بھی اپنا کرم فرمائیے، سب کو فرمائیے، صحت عطا فرمائیے۔
انصرنا فإنك خير الناصرين آمين واغفر لنا فإنك خير الغافرين آمين وارحمنا فإنك خير الراحمين آمين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين آمين وارزقنا فإنك خير الرازقين آمين واحفظنا أهلنا مالنا أولادنا ووالدينا وأستاذنا مرشدنا مريدنا فإنك خير الحافظين آمين واهدنا ونجنا من العسيب والقرض والمرض والدين وكل شر ما خلق قوم الظالمين سبحان الله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم